بتقول ايه؟ الكلاب اللي عندي دلوقتي متاحه على الخريطه. خريطه؟ الكلاب بقى ليها خريطه؟ في اتنين طالعين من بهتيم للمعتمديه، وفي اتنين طالعين من جوه الحاويه للزاويه. خريطه ايه يا ابني؟ هو الكلاب بقى ليها خريطه؟ ما عندناش خريطه. الكلاب الجرمانات ليها قواعد وبيانات عشان تبقى فاهم كويس. هفرجك دلوقتي اقوى واجمل جرو واضخم جرو ممكن العين تشوفه في الوطن العربي، بطل من ابطال العالم القادمين. خليك معايا كده. اقول لك ايه، خليك معايا، انا مش هبعت لك فيديوهات. ادخل دلوقتي على السوشيال ميديا، هتشوف الفيديو بتاعه نازل بعد 5 دقايق. سلام. الان خريطه اهي. شويه يقول لي هو فرع رشيد ودمياط فيه ايه؟